منها وال maïs. صافي، غنخلط مايونيز. غندوز اختي نقي الكمون دابا، نقي الكمون و جات ليا مثلا خصني نجيب ثلاث، ما عرفتش شنو ندير دابا، تبقى شوية بعيد ديال. واحد صرف 100 درهم. هادشي صايمه بحال. دخل، صرف 100 درهم حتى هو. يا مساء الانوار، مساء الفل على اغلى متتبعات. كي دايرين اصحاباتي، ميماتي والبنيات ديالي اللي متبعيني؟ واش اموركم بخير؟ كلكم في امان الله. نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد نبداو ان شاء الله بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. فيديو اختي كله طاقة ايجابية اختي، وحداقه والتاويل واجواء قبل العيد وقبل عيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة وراحة البال. وقولوا لي الكبيدات ديالي، كي دايرين الاجواء عندكم؟ واخا ما كاينش العيد اختي، راه الاجواء العيد. انا بعدا الجو العيد عندي في الدار، واخا ما كاينش العيد زعما، وداكشي الذبيحة هي اللي غنتهناو منها. اما التماره اللي مولفه كنضرب كل عيد، ضربتها يا اختي في هذا العيد حتى هو. وبقيت ورده كضحك عليا كتقول لي يومين قبل العيد ما غنديرو والو، غنتهلاو في راسنا، نمشيو للصالون، نمشيو للحمام التركي، نمشيو نديرو ضفارنا، نصاوبو رجلينا، نفعلو. قالت لي غنبقاو حنا مخشينا في الكوزينة ما غنخرجوش منها. قلت لها مكتاب علينا يا بنيتي. مع هادشي كنت كنقول لها، قلت لها الله لا راح هاد العيد ما كاين لا ذبيحة وداك الروينه وداك الشيء التشواط وسيق وهادي، نمشيو نتهلاو في راسنا في الصالون، نقادو حالتنا وهادي وهادي. ايوا كلشي ما كاين منه والو. لا ماشي ما كاين منه والو، ولكن غنمشي اليوم نيت كندير لكم مونتاج، غنمشي للحمام اختي انا وبنيتي ونمشيو للصالون نقادو حالتنا. هي ما بغاتش تصاوب شعرها، قالت لك باغا تصاوبو bouclé هاد المرة، ما بغاتش، ما بغاتش نسرح، بعدا حيدات عليا، نقصات عليا شعرها. ايوا انا باقا خصني نمشي ندير شلا حوايج. المهم حيدت عليا la cire، هو الاول حيدتو ليا البارح. ايوا صافي، دابا باقي ليا غا الغسيل. ولا كان الحمام اختي التركي لقيتو عامر، ما غنمشي حبيبتي تيفوت العيد وعاد نمشي نحيد عليا العيا، ندخل غير الدوش ديالي حتى هو راه كنردو حمام تركي ملي كنبغي نغسل. عرفتي البنات، انا راه ما كنمشيش للحمام، الحمام راه عندي الا مشيت ليه راه العيد عندي. مع كنسخف، راه قلت لكم شحال من مرة ما كنمشيش للحمامات بزاف، ولكن الحمام عندي في الدار، يعني ملي كندخل للدار ال gommage كندير التبريمه، الزيوت هكا لشعري ولا الماسك لشعري، وندير الماسكات لحمي، يعني داكشي اللي غندير في الحمام كنديرو في الدار، نحك رجليا ونعطي الوقت لراسي. الحمام كنجلس فيه واحد ساعة ونص، في الدار كنجلس فيه ساعة ونص قليل فاش كندخل ندير داك التحميمه الخفيفة، قليل. من غير داك الدوش العادي ديال الصويبينه وخرجي، هذاك راه ضروري كيكون كل نهار ولا نهار ونهار لا الا شقيتي. ايوا صافي اختي، الا ما قدنيش الوقت وكان الحمام نلقاه عامر، غندير واقيلا بناقص. يلاه نتكافى اختي مع الروينه ديال الدار، باقي شلا حوايج غندير. المهم الكبيدات، كي دوزتو النهار ديال عرفه، نتمنى تكونوا دوزتوه زوين بحالي اختي. انا شوفوا انا راه كنتنخصص يا اختي، نتنخصص نتنخصص نتنخصص، عرفتي شبعت بكا، شبعت دايرة التكبير في التلفازه وكنكبر معاهم وقلبي كيرفرف، والبكاوات البكاوات البكاوات. كيجيو بنات كيقولوا لي ما كنقول لهم ما مالي والو، مالك ماما علاش كتبكي؟ كنقول لهم راه والو، ما كاين حتى حاجة. وما خلاونيش حتى نبكي في خاطري اختي، ونخوي قلبي في خاطري، ونطلب الله اختي ياخذ ليا حقي، ونطلب الله في بزاف د الحوايج. المهم البارحة اختي والله ما حبست من الدعاء، نتمنى يا ربي يكون مستجاب، يا ربي يا ربي يكون مستجاب ان شاء الله. ايوا صافي اختي، مهم بديت نقي القزبور معدنوس، صيفطهم يجيبوا لي قزبور معدنوس والكرافس، عرفتي عطاوهم واحد القبيطات صغيورين. واش القزبور معدنوس غلا ولا شنو؟ راه ما فهمتش. ولكن بعض منين جابوا ليا، منين كنهضر معاه عيط لي وقلت لي راه جابوا لي واحد القبيطات صغيورين وبدرهم، عطيتهم 5 دراهم، جابوا الكرافس والقزبور معدنوس باش ندير الحريره، حيت كنا صايمين كاملين، الله يتقبل لينا صيامنا. ويجيب لي قبطه، جابهم لي كبار وما عرفتش علاش هادو عطاهم لهم صغيورين. المهم بديت بعدا بالقزبر معدنوس هو الاول، والكرافس نقيهم ونغسلهم، غندير اختي حريره ونوجد الفطور اللي قسم الله. كنت جبت الحوت راه هو في الجنب كيبان لكم كي décongela. هذه مطيشه اللي في البانيو تاي جبتها من congélateur مغسوله، غنشدها غنلوحها في الكوكوط منين نبغي نمرق. ايوا صافي، وغنوجد الشليضه ونوجد اللي قسم الله، ونعمر واحد البيتزا عرفتي جاو واعرين بواحد الحشوه كيجيو جو فنين فنين. ايوا صافي، المهم دوزوا معايا الكبيدات ديالي نهاري، نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نتمنى ان شاء الله نعطيكم هكا اختي شوية الحماس. قولي يا امينه راه غتخرجي علينا انت، صحتنا غتمشي كما كيقولوا لي، كيقولوا لي غاتي جلسي الارض شوية راه صحتك غتمشي في الشقة. حتى انا غنحيد لكم هذيك الصحة اللي عندكم الا بقيتو مقابليني، بالخصوص اختي الا كان اختي دمك سخون و زعما وما كتبغيش تشوفي العفان وداك الشيء، ضروري اختي من تماره وضروري غتجيبيها في صحتك، بالخصوص الا كان اختي دمك حامي وما عندكش مع تشوفي الروينه راسكم. والله الا دابا الكوزينة هي عندي نقيقيه كتشعل انتي ولا ما فيهاش زعما شي وساخ، من غير واحد القرعة العطريه نغسلهم وداك ديال الزيت، غير داك البيبان ماشي موسخين راه كتشوفوهم، داك البيبان غير مقشرين ليا شوية بقوة الحكان، عرفتي راه جالسين ليا على قلبي. كنقول بدر شوف يا اما تحيد ليا هاد البلاكارات كاملين وتعاود ليا هاد الشيء، يا اما جيب شي صباغه عطي ليا داك سميتو، كتجيني كتبقى تبان ليا الكوزينة بحال معفنه بداك التقشار ملي كيبقى يبان هكا في البلاكارات. قال لي وراه صبغتهم ورديتهم جداد، انت يا اختي ما كتساليش من الحكان بالحلفه. قال لي واش الناس كيرشوا البرودويات وكيمسحوا انت يا النهار وما طالو انت تحكي. قلت له خويا اللي عنده الدراري هو هذا، بخصوص اختي والله اللي عنده الوليدات الصغار راه ما كيجلسش اختي، والروينه الا جينا نجلسوا والله راه اش نقول لكم، انا كنقول الا جيت نجلسوا مع الدراري والروينه وداك الشيء والله تدود. قلت ليه خرج من الدار، حيت كياكلوا كيحطوا كتهرق لهم شي حاجة. مازال ورده مسكينه راه كتعاون، هما ريتاج وساجد، هذوك ساجد اكثر، يا ساجد ريتاج مازال راه مرة كنوض ليها، كنبغي نوقضها حتى هي، ايوا كتهرق لهم شي حاجة كيخليوها. الا داروا هكا بغاو يديروا الحليب والشوكولا والله الا كيجيبوه في ال potager من الجنب، وكتبقاو يحركوا يعمروا داك الكاس حتى كيقول بركة، ودير الشوكولا تبدا تحرك صافي كيتهرق كيتم هابط هكا مع البلاكار تما بقى والله لا مسحاتو لك حتى كنلقاه انا لا غد ليني. الا كنت تما حداهم رانا كنمسحو، الا كنت خارجه ولا ما كنتش حتى الليل ولا هادي راه كيبقى حتى لا غد ليني عاد كنلقاه يابس صافي. كان بلاصة ما غنرش ال produit ونجلس نتسنى ونمسح نقول لكم شنو كاين، ما عنديش الوقت. خلى دمي حامي خصني نعيد الحاجة في بلاصة صافي. كندير الحلفه كندير فيها جافيل والصابون كنحك ونمسح صافي داكشي فاش كتقشر داك الصباغه. ايوا صافي اختي شنقول لك، الله يبرد قلبنا شوية على الشقة، غا شوية شوية باش ما نكونوش خانزات معيفينات واحد شوية. ايوا صافي المهم قاديت داكشي، حطيت القزبر معدنوس يتسقطر، غسلت هاد المعينات اللي ما كيداروش في la vaisselle. اختي ما كرهتش la vaisselle تهز كلشي حتى الكوكوط بغيت نخشيها والمقالي والطناجر كلشي نبقى نخشي ما نخلي حتى شي حاجة. قولي لي واش شري الماعن اللي كيتخشاو في la vaisselle وسكتينا. ايوا واش غنقول لكم اختي، راه بعد المرات كيولي شادنا العكز والله. وفراسكم البنات اقسم لكم بالله بعد المرات كيكونوا الماعن la vaisselle وكنغسلهم بيديا ما عرفتش كيجيني. المهم الاحوال هذا هو حالي انا، مرة هكا مرة هكا. بعد المرات راه الماعن ما نقدرش نغسل حتى كاس، بعد المرات الماعن la vaisselle والله الا كنبدا كتقول لي ورده علاش كتغسليهم بيديك، كنقول لها صافي عاد ثاني ستفهم في la vaisselle عاد مسح عاد قاد عاد حطهم، راكم عارفين ما خصكمش ديريهم بشي حاجة ديال هكا تفرتيت ولا هادي، خاصك تمسحيهم ولا تشليهم عاد تستفيهم عاد. كنقول لها صافي اللهم حيدتهم عليا. ايوا اختي الاحوال ديالنا تتقلب هذه ما كاين. ايوا صافي الزوينات ديالي غسلت اختي هاد ال potager فراسكم عرفتكم. المهم ما ديوش عليا اختي، راه كندير لكم مونتاج وانا حالتي حاله ما بغيتش نغبر عليكم، وبغيت نحط لكم فيديو ديال مشتريات العيد، ما عرفتش واش نقدر نحطو لكم حتى هو ولا حتى الغدا ولا والله الا واحد العياشات ما نقولش لكم. عيا مع العجز والعجز وما كنجلش. دابا الا فهمتوني قولوا لي في التعاليق شنو واقع ليا اختي. دابا راه العجز شادني والعيا فيا وما كنجلش، ما فهمتش شنو. المهم الا فهمتوني وخرجت لكم بشي خلاصه على شخصيتي كتبوا لي في التعاليق. عرفتي البنات ما صوبتش الحلوة كيف ما قلت لكم، انا هضرت معكم داك النهار في ال live ومشينا خديناها انا وكوثر وندمت اللي ما صوبتش الحلوة. غنقول لكم علاش ما ندمتش، بلاتي. المهم دزت هنا نرد حريره هي الاولى. شوفوا كانت ناقصه، شوفوا يا اختي طايح عليا الضيم. عرفتي والله الا بكيت يا البنات من قلب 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 قلبي، برات قلبي. ايوا ودعيت اختي، دعيت يا ربي استجب ليا يا ربي. وتنتوما دعيو معايا البنات، دعيو معايا بزاف، محتاجه لدعواتكم يا ربي تاخذ لي حقي يا ربي. يا ربي الا كنت ظالمه خذ فيا الحق، ولا كنت مظلومة يا ربي خذ لي حقي يا ربي. نشوفو بعيني، بغيت الحق ناخذو هنايا قبل ما عاد نتحاسبوا غدا يوم القيامة لهيه، ولكن بغيت ناخذ حقي حتى هنايا يا سيدي يا ربي. لانه والله يا البنات الى الظلم ما كيبغيش الله، وبنادم كيبقى يظلمك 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 بزاف، صافي واحد الوقت صافي كتبقاي تقولي نعل الشيطان نعل الشيطان نعل الشيطان، ماشي مشكل دوزي دوزي. ولكن بنادم ملي كيطغى عليك صافي راه دابا وصلت لواحد المرحلة ما نكتبش عليكم، ما بقيتش قابله ان شي حد يظلمني، واخا تكون شي ظلم غير خفيف صافي نفاجر. ما بقيتش باغا شي حد اللي زعما يحقرني ولا يظلمني، صافي طفح الكيل كيف ما كيقولوا. اي والله ياخذ لي حقي يا ربي. ايوا صافي اختي رديت حريرتي الاولى، قررت قزيبير معدنوس اختي، رديت الكرافس درتها طرية، ما درتش كان عندي شوية في congélateur ما بغيتش نديرو، قلت ندير حريره كطريه ولكن جات غزاله. الحمص كان déjà عندي مفزق. ايوا صافي درت العطريه، معلقه كبيرة سكينجبير، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة الكركم، ومعلقة السمن والملح على حسب الذوق. وصافي درت واحد العظيمات ديال اللحم باش كيطلقوا اختي داك البنه، وفيهم واحد شوية اللحيمات كيجيو زوين هاد العظومه واللحيمات مقطعين طريفه في طريفات صغار في الحريره. شنو اخر صافي. والبصله طحنتها في ال hachoir. ال hachoir علاش بغيت ناخذ hachoir وحده اخرى، هذه عيات الموس ديالها بحال ترخى شوية ولا كيضرب ليا في الجناب وصغيره، بغيت ناخذ داك الكبار، هذيك الكبار طحنه وحده وتهناي داكشي. وساعة ما لقيتش، حيت لقيت غير 500 واط. الاخرى اللي خدات كوثر، خدات الفاتحة، خدات ليها فيها 800 واط، قالت لي خدي 800 واط كطحن مزيان احسن من 500. ايوا ما لقيتهمش صافي قلت صافي تنقلب في خاطري. اش بغيت نقول لكم، صافي درت داكشي، كبيت البصله حتى هي طحنتها، وديت الكوكوط تقلى شوية وعاد غنمرق عليها صافي، وندير داك مطيشه اللي جبت من ال congélateur ونديرها باش طيب وسط منها. صافي ملي كطيب حتى كيقرب يطيب الحمص كنحل عليه، كنلوح العدس نخليه يطيب شوية صافي، وكندورها عادي بمطيشه ديك اللي كنت دايرة فيها، كنجبدها نطحنها في طحانه اليد، كنلوح مطيشه الحكرايه حاطاني نيت كديكونجلا وكندور بالطحين. ايوا صافي. وهنا دزت باش نصاوب هاد البيتزا، عرفتي كيجيو واعرين البنات، جربوهم. خديت البصله وخديت الفلفله في الالوان، درت عليهم بزار ومليحه وزويته صافي، وديتهم تشحروا حتى تشحروا دبلو، راه شفتوا درتهم في داك السوبيره الصغيرة صافي. وخديت هنا حيت غندير جوج انواع ديال البيتزا، وحده غنديرها بال thon وال maïs، وحده غنديرها بالشامبينيون هاد الطري والهوت دوغ. صافي قطعت الهوت دوغ والشامبينيون حتى هما درت ليهم شوية البزار، شوية المليحه وشوية الزيت صافي، وتا هما شحرتهم. وبالنسبة les pâtes البيتزا كانوا متوفرين عندي واجدين، ما صاوبتهمش بصراحة. صافي الكبيدات ديالي غندي حتى هادو يتشحروا. بغيتو ديروا شوية الزبدة بلاصة الزيت، ديروا شوية الزبدة حتى بالزبده كيجي زوين هاد شامبينيون والهوت دوغ. صافي اختي شحرتهم جبتهم كلشي واجد عندي هنايا. كنت جابده حتى la dinde fumée باغا نزيدو، ساعة صدقت درت بناقص. بالنسبة للصوص خديت هاد الصوليس اللي كتكون واجدة، كتجي زوينة بصراحة. الا ما فيك اختي ما تجلسي توجديها، بعض المرات كيكون عندي الكانه البنات كنشد هاد الصوليس نيت كنزيد عليها شوية ديال الزعتر، وكان هكا كندير لها شوية ديال العطريه حتى هكا، والله الا كتجي بنينه. اصلا العطريه دايرة في الحشوات الاخرين. صافي غير دهنتهم هكا بالصوص مزيان. وهاد سميتو غنكتب عليكم بالليل حيت عيانه اختي. شنو بغيت نقول لكم، هاد les pâtes البيتزا صدقوا غزالين فنين. اول مرة ناخذهم عند واحد البنات اللي ساكن هنا في العيايده، راه غيعرفهم، واحد بحال مخبزه صغيرة حلات في الطلعة ديال رياض الفكر في القنيته، كيديروا هكا كيديروا داك المملحات وكرواسه وداكشي. مشيت ناخذ غير الساجد كرواسه داك المرة وانا نلقاهم عندهم، قلت لها عطيني، وبقاو عندي في الثلاجة والله الا شي 4 ايام ولا 5 ايام في الثلاجة، عاد كتاب ونعمرهم صافي. ولكن راه واعر والله الا فتين وفنين. صافي عمرتهم بداك الحشوه ديال البصله والفلفله في الالوان وصافي. وغنعمر النص هكا بهاد الهوت دوغ والشامبينيون. والنص الاخر غندير فيه غير الطون ديال الزيت وال maïs صافي، والفرماج حمر هكا من الفوق. راه كيجيو روعه والله العظيم، يجيو فنين. راكم عارفين مع الصيام اختي كنتشهاو هادي ونتشهاو هادي ونتشهاو هادي. ومنين حطينا بعدا، انا حطيت فرقه الصيام بالتميره الله يتقبل، شربت كاس ديال الماء ايوا صافي. قالت لي واحد السخفه اجي نوريك، جاتني واحد السخفه ما قدرت كاع ناكل نهائيا. شحال بقيت عاد خديت شوية ديال الخضرة هكا شليضه، وخديت واحد البيتزا وحده، والحوت نقاه ليا بدر. مولفه كنقي انا زعما لوليداتي، واخا ما كنحملش نقي كنقي ليهم. والله الا بقيت كنشوف فيهم كنقول بدر نقي ليهم، وشوية كنشوف بدر تا هو مسكين صايم كنقول له صافي كول. ورده كنقول لها هزي الحوت تنقي، كتقول لي لا ماما ما بغيتوش صافي ما بغاتوش. عليه وديت انها غتنقي، والله ما نقيت لشي حد، نكذب عليكم عييت، رجع ليا واحد العيا وديال الصيام وكلشي تخلط عليا. وراكم عارفين ملي كتكونوا هكا يعني بحال النهار الاول تاع رمضان، النهار الاول كيدوز عندنا صعيب سبحان الله العظيم. وبحال هكاك انا عرفت دازت عندي شوية صعيبة، ماشي الجوع ولادي. المهم دابا انا كنهضرت معكم واحد اللحظة مباشرة، نكمل معكم البيتزا اللي درت فيها الطون. شنو درت فيها؟ درت فيها هاد ال surimi البنات، قطعته هكا دواور، ودرت فيها ال maïs. عرفتي راه جات واعرة واعرة واعرة، واحد داك المذاق ديال الطون مع surimi، والاخر ثاني champignons مع الهوت دوغ حتى هو جا فن. وكنت غنزيد حتى la dinde fumée في داك ديال champignons، ساعة ما درتوش. علاش ما درتوش ما عرفتش ولكن اصلا راه جاو عامرين تبارك الله. ايوا صافي اختي، وشنو بغيت نقول لكم اخر؟ شي حاجة بغيت نقولها لكم، والله ما شي حاجة كنت باغا نقول لكم ومشات ليا. شي حاجة كنت باغا نهضر فيها ضروري، كنت باغا نقولها لكم في هذا الفيديو ومشى من قبيلة وانا كنهضر معكم وكنتفكر شنو بغيت نقول. المهم الله يثبتنا على الشهادة، واللي عرفني شنو بغيت نقول قرا ليا افكاري، كتب لي في التعاليق. كيقولوا لي حنا ضاربين عليك خط الزناتي، ولا واش كيقولوا لي دابا؟ قولوا لي شنو هو خط الزناتي؟ الزناتي كيقولوا لي شنو المعنى ديالها؟ راه بزاف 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 الكلمات كنقولوهم ومتداولين عندنا وما كنفهمش انا المعنى ديالهم. دابا خط الزناتي خصني نمشي نبحث عليه، نلقاه في جوجل يترجموا لي ولا ما كاينش. كنلقى شي كلمة كنلقى راسي كنقولها، كنمشي نترجمها في جوجل، بعد المرات كتعطيني المعنى ديالها، بعد المرات ما كيكون عندها لا معنى لا حتى حاجة. كنبقى نقول شوف حنا راه كنخربقوا بعد المرات. ما درا البنات الدول الاخرين كاع البلدان تقريبا ما كيعرفوش يهضروا بالهضره ديالنا الدارجة ديالنا، كتجيهم صعيبة. حنا لا، حنا المغاربة كنهضروا باي لغة، يقدر يقول لك شي حد شي كلمة باي لغة كتعاوديها من مورا كتجيك ساهله. الاخرين اي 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 بلاد كتجيهم صعيبة الهضرة ديالنا. وراه حنا اختي راه المشكل فينا حنايا ما في حتى شي واحد. ايوا صافي الكبيدات ديالي، المهم مجمعة معاكم وضاحكين وصافي. اش بغيت نقول لكم؟ صافي عمرت البيتزا، درت عليهم شوية ديال الموتزاريلا وفرماج احمر من الفوق. صافي اختي وغنخشيها في الفران، ماشي دابا، المهم غنخشيها في الفران غنخبيها تما حتى يقرب المغرب، عاد يعني وجدت كلشي بكري وحطيته باش منين يقرب المغرب عاد نبدا نشعل على من غير الحريره اللي طيبتها بكري. صافي هانتوما تبارك الله كي كيجيو عامرين، ولكن البنه راه رائعة، جربوهم البنات. ايوا صافي اجواء ديال رمضان عندنا مع اجواء العيد، اجواء مخلطه سبحان الله. والله الا داز لنا واحد النهار زوين، والنهار داز عندي مشارجي في جميع انواع ديال الاجواء. والله يا اختي عييت، والله الا عييت وجاتني السخفه، ماشي الجوع جاني السخفه ديال الصيام. المهم صاوبت هنا واحد الشليضه، بغيت شلاضه خضراء بصراحة، درت خيزو حكيتو، الباربه حكيتها، الخيار، مطيشه، قطعت surimi فوق منها وال maïs. صافي غنخلط مايونيز، غندوز اختي نقي الكمون دابا، نقي الكمون. وشعلتي الفران، شعلي الفران هو الاول يسخن باش نسخن الفلفله ونسخن هذا القزبر تا هو غنقيه باش نديوه يطحنو، الا يمشي العطار ما يحلش غدا. ايوا اختي شندير، هادشي اللي عطا الله، خليت هادشي حتى اليوم. نقي بعدا بريكه في البلاكار لتحت كي كنا كنديرو التلفازه شحال هادي قبل ما نعلقوها. في الليل البارح ما شعلنا كاع الفاخرة بنيتي، البارح هو راه البارح هبطوه. وشحال باقي الحال على المغرب باش نشعلوا الفاخر؟ الحوت غنشويه اليوم البنات. والله الا سخفت اليوم، سخفت. راكم عارفين صحاب المصارن والقولون العصبي اي يفهموا شنو كنحس دابا. كتبقى تطلعني واحد السخفه من كرشي، من هنا، من فم معدتي، مع كتخوى المعدة والمصارن من الماكلة وداكشي، كيبقى صافي les gaz كيدورو، وداك القولون العصبي حتى هو كتبقى تحك لك. عرفتي شنو؟ غنمشي نجلس البنات ونقي، صافي غنموت. ايوا صافي، دابا الكبيدات ديالي غنشارك معكم الكيك المعتمد عندي بصراحة اللي كيجي رائع. غير انا كل مرة كندير فيه حاجة مغايرة وصافي، يعني ما كنبدلش فيه شي حاجة بزاف. اللي المهم على حساب ال moule ديالي انا كبير، كندير 5 البيضات حيت عندي ال moule كبير بزاف، ولا كان البيض داك الكبير كنديرها غير 4. المهم على حسب، كان البيض كبير بحال دابا جايب بيضة داك الكبير كندير بعض المرات غير 4، وملي كيكون هكا المتوسط كندير حتى 5. صافي، مع كاس لاروب اختي ديال السنيده، وغنضرب واحد sachet ديال، غنضرب شنو غنضرب، غنضيف واحد ال sachet ديال ال vanille. انا راه ما عرفت مالي اليوم. غنضيف واحد sachet ال vanille، صافي، وغنخلط مزيان. الا بغيتو الكيك ديالكم ينجح ليكم ضروري من تطراب مزيان في الاول حتى كيولي داك البيض بيض، ما كيبقاش داك اللون الصفر ديالو وكيتضاعف. صافي، في هذه المرحلة دزت هنايا كنغربل الطحين اللي غنخدم به، طحن ال force رطب، من الاحسن يكون نوعية ممتازه، ما يكونش داك اللي كيكون رخيص كيجي في شكل كيدقص اختي الكيكه، وكيجي حتى لونها كيجي لونها مغلوق. صافي، ضروري من التغربيل، غربلته مع 3 الخمارات. صافي، من بعد ما طلع ليا البيض كيف ما شفتوا راه طلع ضاعف الحجم ديالو، ضفت ليه كاس لاروب ديال الزيت الرومية العادية مع كاس الحليب. الا غتخليو الكيكه يعني غتطول عندكم، من الاحسن ديروا الحليب المعقم اللي كتكون المدة ديال الصلاحية ديالو طويلة، ولا ديروا نيدو، معلقه كبيرة عامرة ديال نيدو مع كاس ديال الماء. المهم هاد كل مرة واش كندير انايا. دابا عندي داك دوس ديال بيم، يعني كيكون المدة ديال الصلاحية ديالو طويلة. صافي، خليت هو اللي درت، هو اللي خليته، هو اللي درت. ما عرفتش مالي اختي، batterie faible. خصني ما شربتش بعدا البرا ديالي اليوم، ما شربتهاش، خصني نشرب شي وحده تعطيني اختي شوية ديال الطاقه. صافي الكبيدات ديالي، من بعد ضفت الطحين وكنبقى نحرك هكا في اتجاه واحد، كنحرك مزيان حتى كتبان ليا الخليط ديالي. بان ليا هنا باقي خفيف، ماشي باقي خفيف، هنا هو بان ليا دابا هنا الكثافة ديالو راه هي هذيك، ولكن انا حيت غنضيف دانون ديال ال vanille في الاخير غيزيد يخفف ليا الكيك. اللهم زدت واحد 2 معالق هكا كبار ديال الطحين force عاوتاني. صافي، ونحرك مزيان. صافي، ديك الساعة عاد نحصل على الكثافة اللي بغيت. صافي، ها هما 2 معالق زدتهم هنايا مع التحريك في اتجاه واحد باش ما كيهبطش لكم داك البيض في مرة. هو راه ضروري غيهبط شويه، يعني ماشي ما غيهبطش في مرة، من غير الا بغيتي تموتي فوق كيكه. عرفتي شنو هي تموتي فوق منها؟ يعني بحال شي واحد ميت، ماشي حتى سخفانه. السخفانه راه كتبقاي تحركي بشويه، خصك تموتي. عادي الا بغيتي داك البيض ما يهبطش لك. المهم كنحركو في اتجاه واحد، ولكن راه كتجي كيكة مفشفشه، كتجي رائعه. صافي، كيف ما قلت لكم في الاخير دانون ال vanille ونخلط عاوتاني. صافي، الخليط ديالي واجد هنايا. صافي، بغيتي كيكة هكا بقشوره الحامض، راه شنو درت قشوره الحامض قبيلة. انا ضروري كندير قشوره الحامض، كيحيدوا لي الزفورات البيض، واخا يكون البيض جديد اختي كتجيني داك الزفوره، واخا ندير ال vanille كنبغي ضروري القشوره الحامض. صافي، كبيت الخليط كامل، خليت غير واحد شوية منه، ضفت ليه داك ال sachet ديال الكاكاو وخلطت مزيان. صافي، وغنكبو الوسط وغندير هكا واحد الخطوط. والكيكه ملي كتقطعيها اختي كتجي هكا مرخمه من الداخل مزوقه. المهم انا ما غنقطعش معكم في هذا الفيديو حتى نهار العيد وتشوفوها. صافي، خديت انا واحد العود ديال الشواح، كنحاول هكا نحرك هكا بشكل دائري باش كتجي بحال الرخامه. صافي، وغندير مكسرات من الفوق، هادو كيبقاو اختياريين، بغيتي ديريهم ديريهم، ما بغيتيش بلاش. صافي، كطيبيها عادية، بغيتي دهنيها بالشوكولاط من الفوق، شي حاجة ديال التزيين، لكن الاختيار. المهم انا درت شوية الزبيب، شوية اللوز، شوية الكركاع، شوية شوية من الحاجة باش ما يهبطوش لك اختي لتحت. ديري لهم شوية ديال الطحين force هكا، مرمريهم مرمريهم يا اختي بشوية طحين force. صافي راه ما غيهبطوش لك. صافي الفران عادي كنشعلو حتى كيسخن، وعاد كنطفي الفوق كنخلي غير لتحت حيت عندي الفرفاره. صافي كيطيب في الفرفاره، كطيب كاملة يعني من المحمره من الفوق من الوسط كلشي. كنبغي نعرفها واش طابت، كنخشي واحد العويد ديال الشوا كيبان ليا طاب. صافي كيبان ليا طاب كيخرج، كنخرجو كنلقاه ناشف ما فيهش الخليط، راه الكيكه ديالي طايبه. لقيتو باقي هكا كيخرج داك العجينة، كنقول راه باقي خليها شوية. صافي وحيدتها خليتها بردات غير شوية، دهنتها بال confiture من الفوق وزدت عليها اللوز، اللوز شنو، اللوز effilé وشوية الكوك. صافي الكيكتي واجدة حطيتها، ودزت اختي هنا للزيتون عاوتاني نقادو والمخللات. جاب لي بدر، قلت لي جيب لي شوية الزيتون، مشى جاب لي ماشي شوية الزيتون، ندمني حتى قلت لي جيب لي الزيتون. كاع الطاسات عمرتهم تبارك الله وصل عندي. وباش عصبني جبت الزيتون الكحل، قلت ليه وانا باقي عندي تقريبا 4 برميل الزيتون كحل، اش غندير باش الزيتون كحل؟ وماشي داك الزيتون الكحل ديال مول الزيتون، داك ديال مول الزيتون قول لي شكون اللي يبيع من غير مول الزيتون، يعني داك اللي كيكون مالح العادي. لا جاب البلدي نيت وانا البلدي عندي. قلت ليه مالك اخويا جبت هذا؟ قال لي خديته وصافي. قلت ليه ولاش باقي عندي في البرميل؟ ايوا صافي. المهم شوفوا حريرتي، شوفوا روينتي يا اختي، راه ما نقولش لكم راه الجهاد صافي. النعناع قزبور، ما صورتش لكم كلشي، كون جيت نصور لكم راه خصني واحد 4 السوايع. عاد نقيت النعناع، نقيت القزبور معدنوس، الخضرة قاديتها في الثلاجة، الزيتون قاديته، حتى كنبغي كنقول ساليت كندور كنلقى شي ميكا حاطه حدايا، جبدي عاوتاني قادي هادي تولي هادي. والله الا اجواء ديال العيد بحال ماشي ما كاينش العيد، بحال العيد كاين وكثر. قلت لهم الله يا ربي اش تماره تبعاني. ايوا صافي كملت بعدا، ضربتها بالتشطيبه، شطبت داك الدنيا وصافي، وحيدت هاد الزربيه. راه هي باقا نقية بصراحة، باقا ما تهز باقي فيها ما تهز، باقا نقية. قلت غير ندوز الجفافه ونردها وداكشي اللي كاين. صافي راه شفتوا القراعيط العطريه كلهم خويت، بقى فيهم شوية ديال العطريه، خويتهم في كويغطات وغسلتهم مزيان وقلبتهم عاد حتى تسقطروا، عاد مسحتهم وصافي، وعاد درت فيهم العطريه. وشنو اخر درت؟ ايوا صافي هادشي اللي كاين الزوينات ديالي. المهم دوزوا معايا نهاري ودوزوا معايا اختي فيديويا، وما تنساونيش اختي من تشجيعاتكم، وما تنساونيش من تعاليقكم الزوينة اللي كتحفزني. صافي هنا البيتزا درتهم باش يتكغاتي انا داك الفرماج، ما كلشي طايب، الحوت les pâtes لي شوية يزيدوا. صافي الحوت قليت هذا جابته ماما معاه، كانوا جاو من ما قلتش لكم علاش مشاو لطنجه، ما قالوش لي علاش غادي لطنجه. هذيك ماما بلاتي عليها. عرفتي علاش مشاو لطنجه؟ مشاو يجيبوا خويا جا حتى داروا لينا مفاجاة، مشاو جابوه من طنجه، دازوا باتوا في مولاي بوسلهام، لا غدلين مشاو للعرايش، باتوا نهار في طنجه وهزوا خويا ورجعوا لمولاي بوسلهام باتوا فيه، ومشاو للعرايش جابوا معاهم داك الحوت داك الشطون وسميتو هذاك. المهم هذاك اللي شفتوني كنقلي، وهذا الحوت اللي جبت من ال congélateur انا كيعجبني مشوي. هنا راه بدر موحش ولدو تا هو موحشو، وجالسين يتعاودوا ويتحابوا. قلت لهم كتحابوا، وبدر كيقول لي توحشيني، كيقول لي كيقول لي قداش توحشك، كيقول لي توحشتك بزاف بزاف، وارى لي التليفون. هو راه باغي التليفون من عنده، مع كيعطيه، هو الوحيد اللي كيعطيه التليفون ديالو، انا ما كنعطيش التليفون، ورده مانعة عليها ملي كيجيو كيقول خليه ليه شوية. ايوا صافي. المهم ها الحوت اللي جبت décongelé، شرملتو نفس التشرميله اللي وريتكم داك النهار، وصافي دورت الحريره عادية بلا ما نكثر عليكم، درت عصير ديال الليمون والبطيخ جا واعر، وشوية الروز مع الجلبانه درتهم هكا شليضه. اللهم لك الحمد، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. وهنا الراحة النفسية من بعد ما كوزينتك كتنقى وتول وكتولي كتشقشق يا اختي بالنقا.